قال متحدث باسم وزارة الدفاع الهندية 23 جنديا في عداد المفقودين بعد سيول وفيضانات مفاجئة ناجمة عن أمطار غزيرة في ولاية سيكيم بشمال شرقي البلاد وهضلت الأمطار على واد شمال جانتو كعاصمة ولاية سيكيم الواقعة على الحدود مع الصين وقال المتحدث المقيم في مدينة جوهاتي أن بعض مؤسسات الجيش على امتداد الوادي تضررت وأن المياه الأخذة في الارتفاع غمرت بعض السيارات بعد خروج الماء من أحد السدود وغالبا ما تسجل الهند فيضانات وانزلاقات تربة تتسبب بأضرار كثيرة ولا سيامة خلال موسم الأمطار